قبل كده انا اتكلمت عن ذكريات زحل الجدي، واتكلمت عن زحل الجدي في 2018، اوكي، لما كان في حياتي مواليد كتير من برج الجدي، واتكلمت عن بلوتو الجدي لما خلى مواليد برج الجدي مسعورين. اقول لك على سر مضحك، خليني اقول لك على سر مضحك، خليني احكي لك حاجه مضحكه. هل تعلم ان اكتر الناس الناجحين وعندهم فلوس هم الطور والجدي، وهم اكتر ناس بيشتكوا من الحياه وبيدوروا عند الفلكيين والعرافين وبتوع الطاروت وبتوع الكف والفنجان والتنجيم والصحراء والجن، ومع ذلك هم اكتر. شوف شوف شوف، اقسم بالله اقسم بالله ان الحياه دي فيها كميه عبثيه بنت متناقه. شوف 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 شوف، انا اديلي كم سنه في المواويل دي، اديلي 1000 سنه في المواويل بتاع الروحانيات والفلك وكل حاجه. مفيش حاجه في العالم الاخر انا ما اعرفهاش، يعني حتى الناس كانت بتيجي تطلب مني اعمل لها سحر. يا عم انا ماليش علاقه بالسحر، ما بسحرش حد ولا لي علاقه بالسحر اعوذ بالله، وعلنت الكلام ده، قلت يا جماعه انا ماليش علاقه ان انا اعمل لحد سحر او اسحر حد، مالي دخل في القصه دي كلها. هم يفتكرون ان انت طالما ان انت بتاع فلك وان انت بتتكلم في العلاجات الروحانيه يبقى انت انسان ممكن تسحر اي حد وتعمل سحر لاي حد. لا طبعا اعوذ بالله. فيجيك شخص برج الجدي برج الطور، برج الجدي برج الطور، برج الجدي برج الطور، ياهو ايش مشكلتكم انتوا يا ولد؟ عندهم فلوس الى ما لا نهايه، عندهم مناصب الى ما لا نهايه، عندهم نجاحات الى ما لا نهايه، ولسه بيدور على اللي ناقصه، لسه بيدور على اللي ناقصه، وبيشتكي بيشتكي ان حياته واقفه. انا نفسي ذات نفسي مش فاهم الموضوع ده. انا نفسي ذات نفسي تعبت من والله انا نفسي ذات نفسي تعبت من الموضوع ده، قسما بالله ان هم اكتر ناس ناجحين واكتر ناس عندهم فلوس واكتر ناس حياتهم فل الفل، وبيروح يشتكوا للناس بتوع الفلك والتنجيم والطاروت، بيلفوا على كل العرافين يشتكوا لهم، بس يشتكي يشتكي من قلة الفلوس ويشتكي من قلة المناصب ويشتكي. سبحان يا ولد، عبيد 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 فلوس عبيد مناصب يا ولد الكلب. نفسي يكون عند الطموح اللي عند الطور والجدي. يا ولد الكلب عندهم طموح، يحبون الحياة الدنيا، يعبدون دين أخت الحياة الدنيا، يعبدون دين أهل الحياة الدنيا، يموتون في الحياة يعبدون الفلوس والمناصب، خاصة المناصب، يعبدون دين المناصب عبادة. أوف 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 القصة. خليني أحكي لك، خلينا أفضفض لك. كراهية الحقيقية، أول ما ابتديت كراهية وحب وشعور الكراهية، أنا ابتديت الكراهية للفلاحين، يعني أنا أكره المزارعين اللي هم الناس اللي هم حزب الكنبة، يعني أنا أول ناس كرهتهم في حياتي حزب الكنبة اللي هم الفلاحين يعني. ومن طفولتي من طفولتي أكره حزب الكنبة اللي هم الناس اللي ما بيعملوش حاجة ويقول لك كسولي الكسولين، اللي هم الناس اللي فيهم كسل. اكتشفت بعدين إن الفلاحين وحزب الكنبة يتم التعبير عنهم ببرج الطور، دول اول ناس في طفولتي كرهته حزب الكنبه. بعدين كبرت شوي اكتشفت انا بكره مين، لقيتني ان انا بكره برج الجدي. انا ما كنتش اعرف ان هو برج الجدي، يعني ما كنتش اعرف ان الصفات دي موجوده في برج الجدي، ما كنتش اعرف. انا اكتشفت بعدين ان الكائن ده اسمه برج الجدي، يعني اها انا اكتشفتك يلا. الفرق ما بين الطور والجدي ان هما الاثنين، يعني الفرق ما بينهم ان ده واحد يعني حرامي مبتدئ الطور، والجدي حرامي محترف. الاثنين يهود والاثنين صهاينه والاثنين يعبدان الشيطان والاثنين لا رب ولا دي. يعني اقسم بالله ان اعرف بشر شمس طور زهر الطور عطارد الطور قمر الجدي، جمع ما بين كواكب الطور وكواكب الجدي. يا فيهم بخل، عشت معاهم كلت شربت رحت جيت نمت طلعت نمت، مش معناها اتجوزتهم يعني، نمت بمعنى يعني عاشرتهم، عشت معاهم في نفس البيت في نفس الاكل ونفس الشرب، سافرت طلعت نزلت سنين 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 سنين، كواكب طور وكواكب جدي. فيهم يهودة، فيهم يهودة يهودة بنت 60 كهنة. محدش يقدر يخدعني من الطور والجدي والله. لو انت مين تعرف، انا لو نايم، انا لو سكران، انا لو مسحور وانت عندك كواكب في الطور وفي الجدي، من كتر كرهي ليك ما تقدرش تخدعني، يعني من كتر ما انا عندي مناعة شديدة
ضد كواكب الطور والجدي مناعه، انا عندي مناعه، المفروض المناعه اللي عندي دي تدرس، المفروض ان انا ياخدوا مني مناعه ويحطوها في شركه فايزر بتاع التحصينات وبتاع اللقاحات ويلقحوا الناس منها من كتر ما عندي مناعه ضد كواكب الطور والجدي. اه كواكب طور وجدي، جر 500 خط احمر تحت كواكب الطور وجر 500 خط احمر تحت كواكب الجدي. اقف بقى كده، دعنا نتوقف قليلا ونتامل، نتامل في اليهود الميهودين دول، ياخدوك لحم يرموك عض. فاختها احذري، خلي بالك. ها الطور، كواكب الطور والجدي، الميهوديين دول، الميهودين دول عرق يهودي.